حضرت روح النبی الکریم وآلہ الکرام واصحابہ العظام واولیاء ملته الفخام لا سیما سیدنا و مولانا وجدنا غوث الانام علی جدہ النبی علیہ الصلاۃ والسلام. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم عليه الصلاة والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما ترضى بنصلي عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الحمد لله الحمد لله العلي العظيم وأزكى الصلاة وأطيب السلام على حبيبه الرؤوف الرحيم مقتدى الخليل والكليم الذي هدانا إلى الصراط المستقيم وعلى آله وصحبه الذين قاموا بنصرة الدين القويم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم